Très bien. Donc, salam alaikum. كنتمنى ديجا لي زيتيديون ديالنا تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. حتى واحد فيكم ما تكون قاصتو حتى شي حاجه. ومعكم يوسف بوجديني وان شاء الله اليوم غادي نحاولوا نديروا واحد لو كور في افتر افكت. دونك غادي نحاولوا ندخلوا الافتر افكت. دونك لا بروميير شوز اللي غادي نهضروا عليها في هذا لو لوجيسيال اللي تري سامبل هي الواجهه ديالو. الواجهه ديالو غادي نحاول ندير عليها واحد البريف بويسكو حنا دابا دايرين ان كور فيديو. سيتادير حتى نتوما الا تلفات لكم شي حاجه كيمكن لكم ترجعوا. دونك ديكو ما غاديش نبقى نسكت اشاك فوا، غادي نحاول نزرب شي شويه. اول حاجه كنهضروا على هاد لا باغ الفوقانيه كما كنديروا ديما. فايل اديسيون كومبوزيسيون سي اون باغ دو منو، كتسمى اون باغ دو منو. الا بغيتو ديروا ورقه ستيلو وتكتبوها يا با دو بروبليم، كتسمى اون باغ دو منو. دونك لا باغ دو منو هي اللي غادي نلقاو فيها كاع لي زوبسيون اللي ما كيكونوش عندنا في الواجهه ديالنا. يعني دابا هادو اللي عندنا في الواجهه كافييننا، مي بارفوا ملي كنحتاجو شي حاجه ما كايناش كنقدروا نمشيو للفينيتر ديالنا وكنقدروا نجبدوا داكشي جديد. سا مارش. ابار سا عندنا لو شوتيي، هذا كيتسمى لو شوتيي بحال بروميير برو. هادي هي لومبلاسمون اللي غادي نحطو فيها لي ميديا ديالنا، يعني امبورتي فايل ونقدر نجيب دي فيديو ولا دي فوتو ولا دي زيماج. يعني سي تري سامبل. هنايا فين كنديرو لي ميديا ديالنا. اي à l'intérieur عندنا l'espace de travail. يعني l'espace de travail اللي هو هنا كنقولوا له l'espace de composition. شفتوا؟ يعني c'est-à-dire composer plusieurs éléments، كنحطوا بزاف ديال لي زيليمون واحد حدا واحد pour créer une idée، فكره، اي حاجه. هنا عندنا quelques fenêtres qui vont être importantes. بالنسبه لي انا عندي لا فيرسيون 2017 ديال اللوجيسيال. دونك هاد لي فenêtres كيكونوا مستفين بهاد الطريقه، وحده حدا وحده حدا وحده حدا وحده. دونك اللي بغيتيها كتحلها بحال هكا. باغ كونطخ اللي عنده لي فيرسيون سوا قدام 2015 سوا جداد، اللي عنده جديده يلقى بحالي، اللي عنده قديمه راه كيلقاها محلولين واحد جوج ولا ثلاثه. جينيرالمون كتكون محلوله سوا هذه ديال التكست او جينيرالمون هذه ديال التكست شو ديال باراغراف تكست انسي دو سويت. مي اي حاجه من هنا ما لقيناهاش راه كنقدروا نلقاوها هنا في ويندوز. يعني اي حاجه اللي ما عندوش بحال دابا هذه ديال كاركتير اللي هي ديال التكست كيجي ويندوز ولا فونيتر اون فرونسي وكيقلب عليها. هنا عندنا كاركتير شو. دونك سي تري سامبل. يعني هنا هاد البلاصه هادي سهله. اي لتحت عندنا لا تايم لاين ديالنا بحال افتر افكت، بحال بلوتو بروميير برو. عندنا هنايا لو كود ديال لو طون ديالنا. اي هنا فين غادي تحطوا لي كالك. الا عندكم شي شويه مع فوتوشوب سي دي كالك غادي تحطوا هنا. سي سامبل وغادي نشوفوهم دابا. اكسلون. دونك اون باس. الانترفاس ديالنا هي سهله، حنا فهمناها بسهوله. دابا لا بروميير شوز اللي عندنا هي عندنا هاد لا فونيتر هادي اللي قلنا لو شوتيي. ديما في اي لوجيسيال بيان سور منين كنبغيو نبداو كيخصنا نكريي واحد ليسباس دو ترافاي. يعني بحال دابا فوتوشوب كندير واحد البابي A4 او A5 باش نخدموا لو ترافاي ديالنا. ولا عاوتاني في بروميير برو الا عقلتو كنديروا دي نوفيل سيكونس، كنديرهم سوا 720 او 1080 او نابورت كوا على حسب الاستعمال ديالنا. نفس الحاجه في افتر افكت. اول حاجه كنديروها هي كنجيو هنا سا مارش. مي ما ننساش ديجا هذه سي لا فونيتر ديال لي زوتي. كنديرو كليك دروا نوفيل كومبوزيسيون. بيان سور كاينين دوطخ اوبسيون غادي نرجعوا لهم من بعد، مي بور لانستون نوفيل كومبوزيسيون. كتخرج لينا هاد لا فونيتر. هاد لا فونيتر هي لي سامبل. فيها اول حاجه هي كنسميو، ما تنساوش تسميو لي بروجي ديالكم كما كنقول لكم ديما باش ما تاكرازيوش لي زونسيان بروجي. دونك انا غادي نسميها تي بي ولا بلوتو افتر باش نقرا عليها حتى انا. دونك افتر افكت نيميرو 1. عندي هنايا لي فورما لي بريسيت ولا لي فورما. دونك ملي كنبرك عليها كيعطيني بزاف ديال لي فورما راكم عرفتوهم. كاين 4K، كاين 1080، كاين 720. يعني دي فورما فيديو اللي كنهضروا عليهم. كما انا كنقول لكم ديما حنا محتاجين الجوج بور لانستون. اش دي تي في اش دي في 720 25 لقاش حنا كنخدموا 25 ايماج بار سكوند. اولا الناس اللي بغاو يخدموا فول اش دي كينزلوا حتى الاش دي تي في 1080 25. ما نخدموش بهاد الدي في سي برو. الدي في سي برو فورما اكرون مربع. سا مارش. هادي فورما اكرون مستطيل يعني 16 نوفيام وهادو 4 تيير. وحتى هاد اش دي في ما تقيسوهمش بور لانستون باسكو حتى هما مربع. سا مارش. دونك حنا اش دي في اش دي تي في 720 25. لي زوتر سي با غاف راكم فهمتوهم. اون فوا كنكليكيو على هادي كنديروها راه لا اوتور الى لارجور كتصاوب بوحدها. شحال من ايماج بار سكوند هي حتى هي تسجلات بوحدها. هادي لا كاليتي ديما كنخليوها فول، ما تخافوش من بعد راه من هنا كنقدروا نبدلوها. غير الا كان البيسي ديالنا ثقيل بحال بريمير برو كنقصوا منها شويه في المونتاج باش ما تعطلناش. اي كنقصوا نيشان لهاد لا ديوغي هادي. لا ديوغي راكم عارفين بان هادو السوايع، هادو الدقائق، هادو الثواني، اي هادو لي زيماج او لي فريم. حنا محتاجين دابا نبداو. غادي نديرو غير 10 سكوند. راه دو باز كتكون عندكم 30 سكوند هنا فاش كانستاليو اللوجيسيال. سي با غاف. مي حسن تبداو بحالكم بحالي ديروا 10 سكوند. كنخليو لاير بلون ديما كحل بحال الشاشه مطفيه.
من بعد غادي نبدلوه من هنايا من لي زوبسيون ديالنا، مي هنا ديما كنخليوه كحل اي اون في اوكي. دونك l'espace ديالنا il est bien maintenant. Donc on commence. La première chose qu'on va faire هي les outils ديالنا. شفتوا هاد les outils اللي هنا الفوق غادي نمشيو بهم دقه دقه حتى نولفوهم كلهم. يعني هنا ليسباس دو ترافاي ديالكم بيان سور كنزوميو افيك لا سوري، ديك الرويضه البسطانيه ديال السوري باش تزومي او ديزومي، ولكن بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لا سوري راه يمكن لكم زواحف راكم عارفين، يمكن لكم ديروا هنا 50% و تبدلوا لا تاي ديال الفورما ديال ليكرون ديالكم شويه فيها العذاب مي بون. ما كايناش هنا بحال في الستراتور ديك كونترول بلس ولا كونترول موان. كونترول بلس ولا كونترول موان كتزومي التصويره ماشي ليسباس دو ترافاي، سا مارش. دونك حاولوا ما ديروهاش. اكسلون. ما ديرونجاش مع هادي راه تو سامبلومون فيها غير كتوريكم علاش كليكيت ملي كندير شي كونترول شي حاجه، يعني ان راكورسي. Très bien, je reviens ici. La première chose, عندنا la flèche, la deuxième, عندنا la main, راكم عارفين la main هي باش كنديبلاسيو l'espace de travail ديالنا. troisième, عندنا هذه ديال الزوم بالنسبه للناس اللي ما عندهمش لا سوري، حنا عندنا لا سوري ديك الرويضه البسطانيه. لا روتاسيون، لوتي كاميرا غادي نرجعوا له من بعد، هذا لوتي مهم بزاف اللي هو بوين دونكراج غادي نهضر عليه دابا. اي غادي نبداو دابا بلوتي ريكتانغل. سا مارش كنبقاو موركين عليه كيعطينا دي فورم جيومتريك. هاد لي فورم هادو ما تنساوش بانهم فيكتوريال، غادي ناخذوا الريكتانغل كنكليكيو عليه. سا مارش. اول حاجه قبل ما نرسم او حتى كنرسم كنشوف اللون ديال العماره ديالو اي اوسي اللون ديال الكونتور ديالو. دابا انا غير اخر خدمه كنت خدمتها راه كان فيها البيض وكونتور 17 في البيض، انا ما بغيتوش يبقى هكاك، دونك غادي نديسينيه ديجا. وما تنساوش ديروا شيفت سا مارش باش ما يخسر لكمش لوبجي ديالكم. دونك اون ديسين افيك شيفت فوالا. دونك اون فوا درت شيفت هي هادي شنو كندير غادي نمشي انا لا كولور نعزل لا كولور اللي عجبني بحال دابا راكم عرفتوا شي شويه ديال الليموني فوالا تري بيان. اي لو كونتور جي با اونفي دافوار ان كونتور، دونك كنجي لهاد 17 هادي هنا وكنقصها كنردها صفر. شا دونك عندي ان اوبجي ديالي. ما تنساوش شنو درت دابا ملي بغيت نهز لوبجي ديالي ما بغاش يتهز، بلوتو كيترسم واحد اخر كونترول زد ما بغاش يتهز لوبجي ديالي غادي تبقاو تالفين مالو ما بغاش يتهز، الوغ كو il suffit باش خصنا نرجعوا اشاك فوا لوتي دو سيليكسيون وحاولوا تعقلوا على لو راكورسي ديالو اللي هو في. تري بيان. دونك ا ليد دو في كنقدر نهز لوبجي ديالي انا غادي نحطو هنا الفوق على اليسار. اوكي دونك هنا الفوق على اليسار غادي ننزل هنايا شيب لاير. دونك هذا هو لو كالك ديالي يعني ان كالك سا مارش. ديما هذا اللي قبل منهم واحد المربع بحال هكا هما لو كالك، هادو اللي تحت منه سو سون كو دي زوبسيون اللي محلولين بهاد لو بتي كروشي اللي هنا شفتوا كيتحلوا وكيتسدوا. دونك انا ما محتاجش هادوك لي زوبسيون يكونوا محلولين. اهم حاجه عندي ملي نقول لكم كليكيو على شي كوب ولا شي حاجه ديما كليكيو عليه بوغ لانستون من هنا حتى تولفوا من بعد كليكيو الا بغيتو من هنا. كنكليكيو من هنا سا مارش. وغادي تلاحظوا بان هاد النقطه ما كايناش في السونتر ديال هذا، هي اللي خصها تكون في السونتر وهذه هي لو بوين دونكراج. دونك هاد لو بوين دونكراج خصنا ضروري نردوه للسونتر في هاد الوقت هذا. من بعد فاش تولفوا اللوجيسيال غادي تقدروا تبقاو تخليوها او شي حاجه، مي بوغ لانستون ديروا في راسكم هاد البوين دونكراج هو المركز الدوران ديال اللوجيسيال. سيتادير الا مشيت شديت لا روتاسيون وبغيت ندور هاد لا كيدور عليها. دونك هادي سي با بيان بوغ موا. كونترول زد شنو غادي ندير انا كنمشي كنبقى مورك على كونترول ضروري ديجا نكليكي على هذا الكالك ديالي كنبقى مورك على كونترول وكندير دوبل كليك على هاد لوتي بوين دونكراج شتو تاك تاك كتمشي بوحده ديك النقطه الوسط صافي وكنرجع لوتي سيليكسيون ديالي. اكسلون. دونك اون كومونس لو بروميير تي بي ديالنا. لو بروميير تي بي ديالنا اللي تري سامبل غادي نجيو لي زوبسيون ديالنا هنايا غنحلو هاد المثلث الصغيور اللي هنا. ابري عندنا هنايا ترانسفورمي شوها انا سديت هاد الكونتوني كانت محلوله عندي ترانسفورمي وفوسط منها عندي كلكو زوبسيون اللي هما بوين دونكراج اللي ما غاديش نهضروا عليه دابا. عندنا بوزيسيون ايشيل روتاسيون اوباسيتي شوهم هاد الربعه هادو وحدهم هاد المكانات باش كنأكتيفيو لو موفمون. وغتلاحظوا بان هنا في لا تايم لاين ديالنا عندنا داك الوقت اللي عزلنا في البدايه في الكومبوزيسيون ديالنا. دونك انت 0 1 2 3 تاك تاك حتى ل 10 ديال لي سكوند. دونك انا غادي نبدا من 0 سكوند وغادي نبدا لانيماسيون ديالي. لانيماسيون اللي تري سامبل كتقول له كون هكا في هذا الوقت ولي هكا في هذا الوقت، كون هنا في هذا الوقت ولي هنا في هذا الوقت. سيتادير في 0 سكوند بغيت لا بوزيسيون غنأكتيفي لها المكانه تكون بحال دابا نخليوها نيت بلاصتها هنا. دونك هو تزاد واحد النقيطه هنايا شو تزادت واحد النقطه هنا تتعني ان هاد المعلومات ديال بوزيسيون هاد 179 على 139 اللي هي هاد البلاصه هادي يعني كيما بدلناها تلاحظوا بان كيتبدل هادشي تزادت نقطه ما كانش خاصني نحرك هادي في بلاصه اخرى. دونك كونترول زد. دونك في هاد البلاصه هادي المربع ديالي الفوق على اليمين
يعني كنوقف 0 سكوند قلنا كنأكتيفي هادي وكنحطو فين بغيت. نمشي دابا ل 1 سكوند ونقول له فين يولي. انا غادي غير نجرو بلا ما نقيس هاد المكانه، صافي راه شاعله هي تزادت نقطه. الا رجعت ل 0 سكوند ودرت اسباس elle va s'animer. لاحظتوها؟ انا غادي نعاود هادشي، غادي نسوبريمي هاد لي دو بوين، غنرجع ل 0 سكوند، غنأكتيفي المكانه ونقول ليه يكون هنا، ها هو عقل عليها. غنمشي ل 1 سكوند ونقول ليه يكون ايسي، ها هو عقل عليها. غنمشي ل 2 سكوند ونقول ليه يكون ايسي. انا غير كندير نابورت كوا باش تفهموا. 3 سكوند بغيت المربع يكون ولا هنا، 4 سكوند يكون ولا هنا، 5 سكوند يكون ولا هنا، اي انسي دو سويت انسي دو سويت. الا رجعت ل 0 سكوند ودرت اسباس غادي يبقى غادي داكشي وكيتقرا دوك لي بوين اللي درت. تري بيان، اللي كيتسموا دي كي فريم ولا دي زيماج كلي. غنرجع ل 0 سكوند، غادي نمسح هاد لي 3 بوين بلوتو هاد لي 4، غنخلي غير جوج الاولين. انا محتاج غير هاد الانيماسيون من الفوق لتحت. شا دونك هاد الانيماسيون من الفوق لتحت بوركوا؟ لحقاش بغيت نخدم عليهم كلهم غير فوق 1 سكوند، ما بغيتش نخدم بزاف دابا. غنرجعو ل 0 سكوند اي هاد المره ناكتيفيو ايشيل. دونك ناكتيفيو ايشيل ونقولوا له كيفاش يكون. دونك انا شعلت ايشيل في 0 سكوند، شفتوها؟ وغادي نقول له بغيت يكون صغير بحال هكا، سيتادير في 0 ثانيه بغيت المربع يكون صغير والفوق على اليسار، وفي 1 سكوند بغيتو ينزل لتحت على اليمين ويولي كبير. شتو؟ دونك دابا الا رجعت ل 0 سكوند غادي يدير بحال هكا. جو فيان دو كومبيني دوز انيماسيون. اون كونتينيو. غنرجع 0 سكوند، هاد المره نمشيو للاوباسيتي، نشعل الاوباسيتي ونقول ليها تكون 0%. كتعرفوا الاوباسيتي هي الشفافيه، ما كتبانش. دونك ولات شفافه. دونك في 0 سكوند ما كتبانش، وفي 1 سكوند فاش نزلات لتحت ولات كبيره بغيتها تولي 100%. شتو؟ دونك دابا لانيماسيون هي تري سامبل. سي جو في اسباس سا مارش. اكسلون. نزيدو حاجه اخرى، نرجع ل 0 سكوند، ناكتيفي هاد المره روتاسيون. هي روتاسيون اون لا توش با في لو ديبي، كنخليوها 0 يعني ما خصهاش تكون واقفه دايره. الا كان شي واحد فيكم ما بغاش تكون واقفه عاديه، بغاها تكون سي با واقفه ولكن دايره واحد شويه بحال هكا، كونترول زد، ما بغيتهاش انا. في 0 سكوند اكتيفيتي روتاسيون. في 1 سكوند غادي نقول لها، لاحظتوا هنا عندنا جوج لي زوبسيون، 0 اكس وعندنا 0.0 درجه، دوغري بلوتو. غادي نجي لهنا، انا 0 اكس كتعني شحال من دوره كامله، وهذه شحال تعني من درجه. انا ما بغيتش ندورها غير شويه، بغيت نكليكي هنا وندير لها واحد اونطري، سيتادير ضرب دوره واحده في البدو 0 موراها واحد، غادي دير بحال هكا تاك اي elle fait un tour complet. Excellent. Donc le premier TP ديالنا باين ساهل.